هو فين الاسطى لؤي؟ هو انت جاي لعلي؟ علي مين؟ ده علي ده حكايه. سافر السعوديه وكلم الاسطى. ايه ده؟ يلا انا عايز حاجه قلاجه. هو انا مش لسه باعت لك كارت ب50؟ على السنتري. على فكره ما اسموش علي، اسمه محمد. هو انتوا مين؟ باشا خش واقفل الباب. ده ايه ده؟ ايه ده؟ زغلول. زغلول مين؟ انا زغلول. سيد تيشيرتات المديه هاكل. ايه؟ ادين لك ايه؟ فين لؤي؟ هو انت مين؟ انت اللي مين؟ انا الاسطى لؤي. وانت كنت فين بقى؟ كريم باشا. هو فين السقف؟ فين السيراميك؟ يا دبانه مضايقانا. فين الدهان؟ فين الشقه؟ فين الولع؟ بقول لك ايه، بعطلك بيتك هيخلص بسرعه واحترافيه ومش على كيف الصناعيه. ما تشطبش على نفسك.